وإلا حبسنا نعتبروا الحياة حاجة مضمونة. مرحبا بك في الحلقة 27 من 30 يوم de gratitude à la marocaine. شكرا challenge. كنجريو ورا النجاح، كنخافوا من غدا وكندموا على البارح، ولكن كنساو واحد الحاجة مهمة: حنا هنا عايشين، حاضرين، وهادشي بوحدو راه نعمة. كنتنفسو، كنحسو، كنبغيو، كنتعلمو وكنكرهو بعض المرات. هادشي كله نعم ما كنردوش ليها البال حتى كنضيعوها، حتى كنستوعبو après شحال هي عندها قيمة كبيرة. فكر في داك الوقت اللي كنتي حاس براسك غارق، الله اللي عالم بك، الضغط اللي عايش والالم اللي كتحس به، واخا هكاك راك مازال هنا، قوي، واعي وعايش حسن من قبل، ديما حسن من قبل. الحياة بكاع les hauts et les bas ديالها زوينة ونعمة كبيرة. كل نهار فرصة جديدة، صفحة بيضة كتحيد لك اي حاجة خايبة كانت، واي حاجة زوينة غتجي ان شاء الله غتكون حسن، بلا ما تبقى تسنى هذاك le moment واعر واللحظة الكبيرة باش يلاه تحس بالامتنان. بدا من دابا، نقول من دابا الحمد لله كل نهار على النفس اللي مازال كناخدها وعلى الفرصة الجديدة اللي كناخدها كل نهار، حيت من الاول هادشي كيبدا من هنايا. وانت شنو هي الحاجة اللي كتحس بها بالامتنان عليها كل نهار؟